باش نقول لكم على حيت وصلوك الفوكالات. انا البارح طنطنت الهضره، سمعت قال لك اسيدي هو يدوى مع ال passeport، ملي بغاش يعطي ليه قمعو الاخر سرحو شويه، عاود عيط ليه هو يسجلو، طلب منه الفلوس عاد يعطيه سميتو ال passeport ديالو. وعطاه الفلوس؟ فين راه عطاه الفلوس؟ نكره هو في ال live ما قالش هكا، قال انا عطاه. قلت له انا شفت عطاه. وسمع اش قال هو، قال لهم خوتي انا ما جبتوش فابور، انا قطعت لي ال billet، انا درت لي، انا درت لي، انا درت لي، بلا ما فاش قال لهم كيبغي يمشي يسهر، انا كنطلب الفيا درهم كيخلوش يدخلوا، كنقول لهم دخلوا. سمع في ال live كان طالع مع الباريزي تحرج البارح، كان live 3000 كدا العيبات، جا هو صيفط ليه ال passeport وشي حاجة مع الشيفور، هي فاش قال كدفعوا كدا العيبات ما نزلش عنده، عطاهم ليها بزز، فهمتي؟ تحرج، انا شفت وجهه مني، فهمتي؟ وبدا عليهم انا صافي، انا هادي نجيك من الاخر الدراري، راه بالرجوله هذاك. عقلوا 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 على هاد الهضرة مزيان، ياك مشات قضية ديال ادم، سيمانه غيعاود يلقاو شي مشكل ومخشي فيه طالوني عاوتاني، هو مظلوم ويخرج لكم فيديوهات صافي. والله ديما. شميت الريحه، شميت الريحه، غيستغلوا وشميت الريحه. مشى الدري. شميت الريحة غيستغلوا، شميت الريحة ياكلوا المسكوته وما مشات انا والله تفكير. كون كان نتوما دابا نتوما ما كتفهموش في هادشي، ما ياكلوش المسكوته. لا ماشي question ديال ياكلوا المسكوته. زعما انت عثمان راه كتفهم في هادشي بلا ما نشرح لك، ياكلوا المسكوته، الحوته كاع ما كتاكل اختها. لا. دنيا دنيا بقى معاك واقعي. دابا انت ما فهمتيش. هذاك فاعل ومفعول به. ماشي زعما ياكل اليوم. ماشي طالوني غيضرب البرهوش. بالله. لا، غير خدموا الخدمه، الخدمه، les affaires، les affaires. جا جا بلاتي حنا نمشي. قولي لنا انت trans حتى انت من السلالة ديالهم. راه حتى ما درناش فيديوهات وصافي، قالت لي انا ما بغيتش ندير الباز وديك الشيء، قالت لي انا لا كتاب الله. ولا تحسب بالله، وكتقول لك رجع لي فلوس ديال الطيارة وخلص لي فلوس. ورجعت ودابا صورتني وكنتي تقلب هذاك الشيء راه صحيح راه. قالت لي بنت ديال الخطيب بحال الكلب، بنت مشيت عندها للدار، شدها كلهم عنده، هو خدام عنده الدار ديال التقسيم، مشيت عنده شدها كالشباك وحط لي حوايج، قالت لي ما جمعتهم ليك برا. علاش ما شوف شوف، باش نجيك من الاخر ادم، شنو اهم حاجه؟ هذاك الشيء ولا انت صحتك والجسم ديالك يبقى مزيان؟ شنو اهم حاجه؟ باقي صغير، باقي صغير، دابا تجيب هذاك الشيء كامل. دير ما اكثر من ديك الشيء. اي يما كتبت لي يما السلام، دخل ادم. اسمع، نقول شي حاجه، لا في المغرب ولا والو، حنا معاك، حنا راه جمعية حقوق نتضامنوا معاك، ما تخممش في شي حاجة غادي من ما كاينش اللي يقدر يدعيك. هي اللي خليتني السيدة شغله le passeport فرنسا ماشي قانوني، ال chantage. هي parce que ال passeport مكتوب بان ال passeport حتى شي واحد ما عنده الحق يشدو من غيرك، انت هو اللي كتحمل مسؤولية ايوا راه ال passeport. استغلاتو وراه استغلاتو وراه استغلاتو، ما عنده ما يدير مسكين، هو راه جا في واحد الظروف، راه يعطي ال passeport ويدير الالتزام كاع مكتوب ورقة الله يديك. انا كنت مع ادم قبيله، انا نشرح لك، راه انا ادم كتقول لي، انا كتعيط لي هي، شنو تقول لي؟ كتقول لي ديما. مشى البارح لعندها وكانت هي في ال live وجاوباتو قدام الناس، راه ما هبطاتش حتى تلاقات معاه، هبط غير الشوفور هبط له حوايجو ودفعو دفعو وعطاه ديك حوايج ديالو ومشى هو. ديك الساعة تهز حوايجو، اهم حاجة هز ال passeport ديالو، حيت طالوني بزز منه عطى ال passeport، كان مخلوع وناضوا شي ناس وهضروا معاه شي ناس، عطاه ال passeport. مشى هو بحالو، ملي مشى بحالو عاد حل ديك la valise لقاها خاويه، لقى غير بعض الحوايج، ما لقاش داكشي اللي عنده عزيز، مثلا بارفاناتو ديك الشيء، فهمتي؟ ما لقاهمش. ولكن الدنيا، سمحي لي نقول مشى الدنيا. لعندها، ملي مشى لعندها باش ياخذ داك الشيء، عطاها الفلوس ديال ال passe ديال البي، عطاها داك الشيء كامل، خلصهم ليها. طالوني لي شفر ادم. ويلي. ما رجعلوش حوايجو كاملين، وهو جهل وتعصب، وانا الجوع النوع راه كان كيعطيه كل نهار كيدي له ريد بول وكيدي له مارس، كيعطيه شوكولا وكيعطيه، وراه اكبر جيعان واكبر مجوع، راسو غيجيبو غيدير به ال buzz. voilà. باش طلع عقلتو في ديك الفيديو اللي الفيديو، الفيديو الحالي. انا عليه. خويا وتا واحد ما يهضر عليه، وانا نتحدى المغاربة كاملين على ودو، نتحدى الشعب ونتحدى، عقلتو؟ إيه، باش ما هو جابو هاد ادم راه واخا تشوفوه برهوش مطيور، عارف اش كيدير؟ علاش؟ حيت طالوني. طانوني منبوذ من المجتمع ديالو. شي المجتمع الميم طالوني كروا كحلة ماشي تا حمرا عندهم. ولكن حيت طالوني ملي كان بان في الاوائل ديالو كان كيطلع 100 K 120 K، وكان كيطلع الناس وكيشوههم كيقولوا انت مثلي، انت فعل، انت وزام، انت عقلتو داك ال compte ديالو الاول اللي كان بانو تشهر به في الانستغرام. Mais non certifia وطار ليه ديك ال compte الاول، طار ليه. علاش؟ حيت هما عندهم واحد العالم ديالهم كيقول لك حنا كيدافعوا على بعضياتهم، ما يمكنش انت غتطلع وغتشوه الناس. منبوذ من عندهم ومكروه من عندهم. علاش هو قدر يخرج لكم بهذا الشيء ديال انا تبت وانا فعلت؟ راه هما ما يمكنش واحد فيهم غيطلع يقول لكم انا تبت وانا فعلت، حيت هما ما يمكنش. كيفاش كيقول لك حنا كنامنوا بواحد الحاجة ديالنا وطلع انت تقول لهم انا تبت وانا بعدت؟ هو شنو كان كيدير؟ هو كان كيطلع في اللايفات شحال هادي، ال live فيه الناس كيتفرجوا الروينه د الناس، وكان كيطلع كيفضح الناس وكيطلع كيقول لهم انت زامل، وكيقول والعيالات وسيري سيري اختي تاكدي من راجلك راه كاين في Grindr، وكان كيفضحهم.